واضح ان ده موسم سقوط الطيارات الحربيه، بعد ما لسه ما كنا بنتكلم على الطيارات الهنديه اللي سقطت، وبرضه في طيارات تانية عملت هبوط اضطراري. دلوقتي في طياره جي 15 صينيه تبع البحريه بتسقط، والطياره دي نقدر نقول ان هي من الطيارات المهمه جدا، وفي طيارات منها نسخ حرب الكترونيه قويه جدا كمان. بس على العموم الطياره دي متعدده المهام بمحركين، نسخه من طيارات روسيه، وتم تصوير الطياره وهي بتسقط، ولكن الطيار قدر يطلع منها عبر المقعد القاذف في اخر لحظات. على العموم حتى الان الصينيين فتحوا تحقيق في الحادثه، وما اعتقدش ان احنا هنعرف ايه اللي حصل. بس على العموم في حاجه غريبه شويه في سقوط الطيارات اللي بقى المتكرر اليومين دولت، هي هتحصل طبيعي ولكن كتيره شويه اليومين دولت ولا لا؟